بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم. اليوم جاي نهضروا شوية على واحد المشكل كاين في بعض السيارات، اللي هو يقول لك يجيك الزبون يقول لك كاين الطوموبيل تاعي راهي مخنوقة شوية، راهي ديراتي فيها بروبليم. كيما لهنا عندنا اكسنت 2015 مركب فيها سيستم لوفاتو، عندنا فطاد كيما رانا نشوفوا هنا. هاو لوفاتو. اول حاجه درناها فيريفينا له الانجكسيون تاع الغاز، لقيناها مليحه. فيريفينا امور اللي عندها علاقه بالغاز وكل. سقسيناه، قال لك الكليون من نهار ركبتها عندي ابيبري 5 ما بدلتش لي فلتر. الحاجه الاولى اللي درناها بدلنا له لي فلتر، درنا له انطريتيان. عنده الفلتر الاول اللي راح يكون هنا في الديتوندور. ها هو رانا نشوفوا في الكاري هذاك اللي يبري تول تويو. هاو كاين بريمي فلتر، وكاين ان دوزيام فلتر راهو هنا لداخل. دوزيام فلتر اللي راهو هنا كارتوش ميتاليك. فوالا، هذه باه نتفاهموا. هذا الفلتر راهو ما يتحلش منه من الفوق، ما يتحلش من لي بولون هذا، راهو يتحل من تحت. وعندنا لو فلتر هذا او داخل الالكتروفان هذا ثاني كارتوش. درنا له ان اونتروتيان، بدلنا له لي دو فلتر. حاجه دوزيام اللي درناها، درنا له ان جو تاع لي فيسو، باسكو كاين لي فيسو تاعو شويه ماهمش ملاح، وبدلنا له لي بوشي. فوالا، دوكا نوليو للفلتر. الفلتر هذا هو الفلتر تاعو اللي جاي في الالكتروفان، اللي جاي في الديتوندور هنا لداخل. كاين في بعض السيارات نلقاوه في الالكتروفان. نشوفوه. بسم الله. راك تشوف هذا وديجا نفضوه، هذا نافضو نحيلو الكثير. فوالا، هذا نفضو نحيلو الكثير. فوالا، راك تشوف هنا. ها هذا نورمالمون كثير. هذا نورمالمون كثير اللي يحكم الخماج. شوفوا لا سالتي اللي راهو حاكمها، هذا كان مبوشي كومبليتوم. دوك نعطيكم ابيبري ليطا تاع الفلتر كيفاه لازم تكون. ابيبري لي فلتر هذو هاهم كيفاه يكونوا. كيما كنا نهضروا على الفلتر هذاك اللي جاي في لاكارتوش نوار، كاين دوطر موديل اللي نلقاوهم هكذا. ولي فلتر تاع الالكتروفان ولا في الديتوندور نلقاهم لي موديل كيما هكا. كيما هذو زوج، هذو تابعين لونديرونزو. كيما هذا بيرسي طرطاريني. يعني احنا لهنا نغيروا كل انواع المصفات بكل العلامات باذن الله. راهو عندنا كلش، واللي ناقصته حاجه وتكون ما عندناش نقدروا ان شاء الله نجيبوها له. وكاين حتى لي فلتر الومنيوم، لي فلتر تاع لاكارتوش، كاين كل انواع لابياس. يعني الحمد لله كاينه، اللي يحب يتفضل اهلا وسهلا به. والله يتقدم عند اي اخصائي في السيرغاز يديروا لونتروتيان هذا. لونتروتيان راح نهضروا عليه دوك شويه. كاينه الفلتر الاول اللي هو هذا، والله كيما في اللوفاتو اللي يكون كارتوش. الفلتر الاول هذا يتبدل شاك 30 ميل، ولو فلتر الدوزيام يتبدل شاك 60 ميل. باه تجيك تا المهمه سهله. كيفاه نديرو؟ 30,000 الاولى نبدلو هذا، و30,000 الثانيه نبدلو هذا، ونبدلو معاه لو دوزيام فلتر، نبدلوهم في زوج. هذه بيكون عندنا ان انتروتيان صالح للسياره تاعنا، وباه ما ديرناش مشاكل ان شاء الله. داكور، رانا متفاهمين في هذا الامر. هذا الامر يا جماعه ما نستهزاوش فيه، باسكو لي فلتر راهم كون ما نخدمهمش في وقتهم، ما نبدلوهمش في وقتهم، راهم قادرين يوليو يفسدوا لنا امور اخرى. منهم لا راي دانجيكسيون ماهيش رخيصه، ماهيش رخيصه باه نتفاهموا. صافي انا تجيني في خساره تاع فلتر نبدلو في وقته، وما تجينيش في خساره تاع راي دانجيكسيون، والله يحبس لي السيستم كاريمون. نلقى روحي نمشي ايسونس، انا مسلك ان سيرتان سون باه نمشي غاز، نلقى روحي نمشي ايسونس. هذا امر ما عنده حتى معنى. السلام عليكم. هاو لهنا ثاني جانا ان فيكول داسيا لوغان بور ان اونتروتيان شونجمون تاع لي فلتر. السيستم اللي راكب فيه هذا سيستم طرطاريني، ولا اللي يعرفوه باسم الرام. فوالا، كيما رانا نشوفوا لهنا لي فلتر تاعو ديسپونيبل.
لا بوشيت فيها لي دو جوان، وفيها لي بليتو لي دو فلتر، وفيها لي جوان رومبلاسي ثاني يتبدلوا معاهم. حنا نشوفوا ليطا تاع لي فلتر، هذا تاع ديتوندر رانا نحيناه كيما رانا نشوفوا فيه، راهو مغلوق مره، مغلوق مسكر، ها هاو مبلوكي، ميم با الغاز ما عندوش منين يعقب. سي بور سا يصرا بروبليم تاع ديراتاج وتتخنق في الطلعات تو سا، سي دي هذه عندها علاقه بليطا تاع الفلتر. هذا الدوزيام فلتر اللي هو فلتر كارتوش، يبان ليطا تاعو هكذا اكستيريور، يبان بلي هو مليح، وهو اون رياليتي من الداخل كون نحلوه نلقاوه مضرور. داكور. نزيد نعاود لي فلتر ديسپونيبل توت مارك، تو موديل ان شاء الله، ولي موديل اللي ما عندناش نقدروا نوفروهم للزبون. يعطيكم الصحه، جزاكم الله خير، والسلام عليكم. تابعونا على لاشين تاع اليوتيوب JPL دكتور طبيب منظومه الغاز. انا دوك نخليكم لي لين فوق. السلام عليكم.